مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم طريقة إرسال الصور والفيديوهات بجودة عالية في تطبيق الواتساب، ولكن قبل ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. أول حاجة كندخلوا التطبيق ديال الواتساب، من بعد كنضغطوا على ثلاثة النقيطات اللي كاينين الفوق، ومن بعد كنضغطوا على الإعدادات أو ال paramètres، من بعد كنجيو كنضغطوا على التخزين والبيانات. من بعد ما كندخلوا للتخزين والبيانات كنهبطوا لتحت كاع كنلقاو جودة تحميل الوسائط، اختار جودة ملفات الوسائط التي تريد إرسالها. كنضغطوا على جودة تحميل الوسائط، وهنا كيقولوا لنا جودة تحميل الصور، تكون الصور ذات الجودة الأعلى الأكبر حجما ويمكن أن يستغرق إرسالها وقتا أطول. عندكم هنا ثلاثة ديال الخيارات: تلقائي بين قوسين موصى به، أفضل جودة، وتوفير البيانات. نتوما غادي تختاروا الخيار اللي بغيتو، ولكن إلا بغيتو أنكم ترسلوا الصور والفيديوهات بجودة عالية كتضغطوا على أفضل جودة الخيار الثاني، من بعد كتضغطوا على موافق، وبهذه الخطوة غتكونوا فعلتوا الخيار ديال أفضل جودة، ويمكن لكم ترسلوا الصور والفيديوهات ديالكم في الواتساب بجودة عالية. غادي تستغرق بعض الوقت ولكن غادي ترسلهم بجودة عالية. وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح اللي درت لكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولايك لهذا الفيديو.